الله يرحم لكم الوالدين، الله يعطيكم الستر، الله يجازيكم بخير في هذه الايام المباركة. اللي شاف هذا الفيديو هذا يبارطاجيه على اوسع نطاق، لانه راه كاينين بزاف ديال الناس عندهم ال chauffe-eau ديال الضو وما كيسوقوا ليهش وكيخليوه حتى الله يستر توقع الكارثة. الله يستر في الدار، ما نبغيوها حتى شي واحد. شوفوا البنات هنايا مول الدار جا وحل، شاف واحد الفيديو كيف ما انا صورته لكم وكيف ما انا بارطاجيته معكم، بغيتكم نتوما تبارطاجيوه على اوسع نطاق. وكنتمنى منكم انكم ديروا لي like باش يطلع عند بزاف ديال الناس. شوفوا البنات اش حيد مول الدار من ال chauffe-eau ديال الضو. شوفوا البنات كون جلس غير شوية الله يستر كنت تفرقع علينا. شوفوا البنات راه تيقول لك chauffe-eau ديال الضو اييه مأمن ماشي بحال ديال الغاز، ولكن راه الا خليتوه ولا بحال هكا او كتر راه غادي الله يستر الله يستر الله يستر يتفرقع. شوفوا البنات غير حاولوا ها نتوما، لانه الا جبتوا المعلم غادي يحسب لكم ثمن كثير. هانتوما شوفوا الزوج ديالي شنو دار وتبعوا غير الطريقة. حل هذوك الفيسات كيف ما شفتوا من الفوق وحيد هذوك الفيسات كاملين غير عقلو، واللي حيد شي vis يعقل بلاصتو منين حيدها. شوفوا يا البنات اش حيد، شوفوا يا البنات اش حيد من داك ال calcaire اللي لاصق على ديك الحديدة، ولقى واحد الحديدة لقاها رقاقت، لقاها رقاقت. وعاد حنايا راه عاد يعني شريناه، راه ماشي زعما يعني مده طويلة. على الاقل خاصكم ديروا هاد ال nettoyage هذا كل عام، مرة في كل عام اقل حاجة. شوفوا البنات كيلقى هادشي لاصق، شوفوا البنات كيلقى هادشي لاصق. وراجلي شنو راه غير شاف واحد الفيديو. شوفوا البنات، شوفوا يا البنات اش لقى، شوفوا يا البنات اش لقى لداخل، شوفوا يا البنات اش لقى لداخل. اللهم لك الحمد، اللهم لك الحمد. كيف ما انا صورت لكم هذا الفيديو هذا، كاين اللي غيطلع ليه فيديوهات اخرين، كاين اللي ما غيطلعوا لي ما يطلعش ليهم. كيف ما انا الزوج ديالي كان جالس كيتفرج، طلع ليه واحد الفيديو ديال واحد السيد حتى هو نفس الشيء، صور هذا الشيء وبارطاجه مع الناس باش كل شيء يغسل او ينقي هذا ديال الضو، chauffe-eau ديال الضو، لانه راه ما معاش اللعب، راه ما معاش اللعبة البنات. انا كنقولها لكم. شوفوا البنات الكارثة اللي خرج الزوج ديالي من الداخل. شوفوا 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 راه نتوما غير الازواج ديالكم ولا الاباء ديالكم ولا خوتكم يتبعوا غير الطريقة. شوفوا البنات يتبعوا غير الطريقة. شوفوا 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 البنات، شوفوا اللون، شوفوا اللون ديال داك الشيء، وشوفوا الحالة. شوفوا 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 يا شحيد، شوفوا يا شحيد. الله يجازيكم بخير البنات، بارطاجيو اللي شاف هذا الفيديو يبارطاجيه في هذه الايام المباركة، نكونوا حنايا اللي السبب ديال شي شخص او ديال شي عائلة ما توقعش ليهم شي كارثة. الله يستر، الله يستر، الله يحفظهم. وعرفتوا البنات، عرفتوا فاش نقيناه؟ والله ليلة ما شاء الله ولا طيارة في السخونيه. راه في الاول فاش كنعمر هذاك ال résistance ولا شنو سميتو داك اللي كيكون ديال النحاس، ما كانش كيوصل لينا السخونيه مزيان، يعني كان كيشد لينا وقت طويل، وفاش كيشد وقت طويل راه كياكل الضو، باش تكونوا عارفين. والناس اللي ما كيبغيوش انه اللي تيقول لك راه تيتشكاو انه chauffe-eau ديال الضو تياكل لهم الضو، البنات شوفوا ديروا الطريقة اللي كندير انا، كنركب ال chauffe-eau حتى تيسخن وتنحيد الخيط عاد تندخل ندوش. كيف ما الزوج ديالي كيف ما فاش كنبغي ندير لوليداتي ما كندخلش للحمام والخيط راكب، انا ما تنطيقش نهائيا، ما تنطيقش لا في prise ولا في الضو ولا ال chauffe-eau ديال الضو ولا ال chauffe-eau ديال الغاز، ما كنطيقش نهائيا. هانتوما من بعد ال nettoyage اللي نيطواياه بيديه، ها هو دار هاد الزويف هذا، شوفوا باش كينقيه. وهنايا صافي هانتوما كل حاجة كيردها لبلاصتها، كل حاجة كيسدها صافي بحال هكايا.